ديك سلمى la Marocaine ماتت. Franchement فيديوهاتها كانوا يضحكوني، surtout كي كانت enceinte كنت نتابعها بزاف. الطفلة هذيك الله يرحمها والله يصبر ميمتها، راها جات غير فيها هي وفي هذاك l'enfant مسكين اللي قعد يتيم. OK، الحاجة اللي نقدر نقولها لكم انا اليوم، يزيو بلا تنمر، parce que كون ما كترتوش نتوما التنمر تاعكم في التعليقات، ها راكي سمينه، اللي ضعيفة راكي ضعيفه. حتى الطفلة راح دارت تحويل مسار ولا je sais pas ce qu'elle a fait، ce qu'ils l'ont fait en Turquie. En tout cas لقات روحها مشلولة، ومن بعد الطفلة ولات ما تقدرش توقف، ومن بعدها هي الطفلة توفات غير صغيرة، الله يرحمها والله يصبركم. C'est un ange هذيك الطفلة، c'est un ange، c'est un ange. برك يوم التنمر، التنمر تاعكم يدفع الناس يديروا حوايج ça va pas. عباد الله، التنمر تاعكم يدفع الانسان اللي الله غالب لا حول ولا قوة ليه، ما عندوش باش يدير ولا ما les gens ils sont pas assez intellectuels في هذا le domaine تاع la chirurgie esthétique، يروحوا يديروا n'importe quoi n'importe où. Non non يا اختي non. لو كان جات تركيا تصلح، انا اول الناس اللي نروح ندير التجميل في تركيا. يا عباد الله، راني قاعدة نقول لكم لا، راها تركيا ما عمري قلت لكم روحوا ديروا فيها تجميل. Oui، تركيا الاسنان يديروهم bien، je dis pas le contraire، كلمة الحق نقولها، ولكن اختي التجميل non non، ما تروحوش اختي ديري التجميل في تركيا. واش انتي ما كيش فاهمه واش الطبيب قاعد يقول؟ Interprète ما عباليش انا، عندها ماستر ما عندهاش ماستر، قارية في هذاك الشيء ماهيش قارية في هذاك الشيء، تجي تخرط عليك. لا اختي، لا اله الا الله محمد رسول الله. روحوا لطبة اللي كي يهدر معاك تفهميه ويفهمك. ال chirurgien اللي راح يوبيريك اصلا وكان ما ترتاحيلوش نفسيا ما توبيريش معاه، ما توبيريش معاه. Ton chirurgien اللي راح يوبيريك لو كان ما تكونيش انت انسانه مرتاحة نفسيا معاه وقنعك وفهمك كلش، توبيريش يا اختي، ما توبيريوش. على 1000 clinique حابة تخدم معايا في تركيا، 1000 clinique، non non. الفيديوهات اللي خرجوا هذوك في les blocs opératoires، عبالكو الاطباء الله يرحم لكم الوالدين، كتبوا في التعليقات، وعيوا الناس وموا كتبوا في التعليقات في هذا الفيديو. والله un bloc opératoire doit être stérile، d'accord؟ تدخلي تخرجي من ال bloc opératoire ما تعاوديش تدخلي هكاك، لازم تعاودي تدخل يعملوا لك la stérilisation تاعك من راسك رجليك، تعاودي تغسلي يديك، تعاودي des gants جدد، تعاودي هذيك la blouse جديده. واش شفتوا الفيديوهات اللي راها en train de fuiter dans les cliniques en Turquie ou pas؟ حتى من هذيك la blouse اللي يلبسوها، سمحوا لي الكلب ما حبش يسكت، la blouse هذيك مكمشه. كيفاش داخل bloc opératoire طبيب قد سخط قاعد توبيري بلوز مكمشه؟ La blouse هذيك doit être stérile، تنحى من الشكاره stérile. C'est quoi ça؟ ما تلعبوش بصحتكم، ما تلعبوش بصحتكم. ما توبيريوش في تركيا، ما توبيريوش في تركيا. قلة البلدان يا اختي العربية. لا يهدر معايا ما كيش فاهمه قسام وكاع واش قاعد يهدر الراجل، وانتم vous faites confiance à des interprètes ما تعرفيها ما تعرفك. الطفلة تلقاها عندها شهرين ولا 3 شهور في تركيا، فاهمه زوز ثلاثة كلمات، تفهمك بالغلط ولا تفهم طبيب بالغلط ولا لا. صحتكم هادي، راك في رخصو تخلي نصو. عباكو تدخلوا les blocs opératoires لهنا في فرنسا تقولوا رقدني اوبريني تلمك، هيه اي حركة تعتبر تشويش. والله من قلة الأطباء اللي في بلداننا ما تروحوش لتركيا وما توبيريوش في تركيا. الأسنان ديروا، oui يديروا أسنان مليح، ما نكذبش، كلمة الحق نقولها في الدنيا ونقولها في الآخرة غدوة قدام ربي، ولكن les opérations non. جماعة جماعة ما تريسكيوش برواحيكم، جماعة ما تلعبوش بنفسكم، جماعة راها صحتكم. راه ماهيش لعبه. راه ما شاء الله في الجزائر كاينين اطباء روعه، في المغرب كاينين اطباء روعه، في تونس كاينين اطباء روعه. وش داكم حتى لتركيا؟ اذا خرج scandale واحد على une clinique سكينا منها، ما كاين حتى دخان يعني بلا حريق. مادام الناس هادروا تروحوش يا جماعة، قلة الشيوي راني عبالي الناس ما عندهاش وهكا يمكن في بلداننا هاك شوية غالية ولا، ولكن يا اختي نلم الدورو على خويا، اختي روح ندير sport. وانتم بركاكم بلا تنمر يا جماعة les commentaires. والله العلي العظيم راه ناس ما عندهاش كيما نقولوا les épaules، la tête sur les épaules. ما التنمر تاعكم قادرة تروح دير حوايج ماهيش مليحه. اللي ضعيفة بالك مسكينة عندها مشكلة في جسمها، بالك عندها مشكلة في صحتها. اللي سمينة بالك مسكينة ما تقدرش تضعاف، ما قدرتش تضعاف. ما تتنمروش، ما تتنمروش يا جماعة. والله يرحمها، الله يصبر اميمتها. انا قطع لي قلبي غير داك ال bébé ذاك اللي في عمره 3 سنين خلات وراها برك، غير هذاك اليتيم. انا غير هذاك اليتيم هو اللي مقطع لي قلبي، هذاك الشيء الوحيد اللي راه. برك تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم.